Alors الفيديو تاع اليوم راهو على الجيرونديف. دونك رانا رايحين نديرو غير لا فورما ديال الخيرونديو. داكوغ. دونك لو جيرونديف هو الخيرونديو. داكوغ. خيرونديو واش معناتها خيرونديو؟ خيرونديو بالفرنسي هو لو جيرونديف. والجيرونديف معناتها شغل تقول راني ندير في حاجه في هذاك لو مومون اللي راك تهضر فيه. باغ راني نقرا، راني نخدم، راني نشوف تلفزيون. دونك هذا جيرونديف. داكوغ. دوكا عندنا لا فورما ريغولار اي لا فورما ايريغولار. لا فورما ريغولار عندنا لي فيرب اللي يخلصوا ار، نحيو الار ونرجعوه اندو. Faites attention, c'est ando بالN. ando بالN ماشي ado. ado راهو participe passé. لهنا عندنا ando. و deuxième groupe و troisième groupe les verbes اللي يخلصوا er و er la même chose. نحو ال er و ال er ونديرو في بلاصتهم yendo. نريكوبيريو ال i هذا و ال e هذا yendo. Donc, si je vous donne, par exemple, trabajar, ça donne trabajando. Si je vous donne estudiar, estudiando. Si je vous donne escribir, escribiendo. Si je vous donne comer, comiendo. D'accord? Donc, c'est juste نحيو l'infinitif ou ndiro ando ou la yendo. Il faut faire bien attention l'infinitif des verbes. هذه la forma regular. La forma irregular tenemos 4 reglas. عندنا 4 قواعد اللي انتم راكم تقراو فيهم. La forma irregular. نبداو la première للأو الأولى. عندنا الأو يولي U. O يولي U, on a seulement 3 verbes. 3 verbos. Estos verbos son dormir, dormir, morir et poder. D'accord? Donc, واش عندنا؟ عندنا الأو يرجع U seulement في هاد les 3 verbes seulement. D'accord? Il y a pas d'autres verbes اللي يتبدلوا. Donc الأو يرجع U في الجيرونديف في seulement في هاد les verbes. وشنو هما les verbes؟ هما dormir يرقد، mourir يموت ولا، et poder c'est pouvoir. Donc واش عندنا كي نجيو نكتبو جيرونديف الأو هذا نرجعوه U. Donc ça donne do. ولا هنا مورير مو، ولا هنا بودر يولي بو. ابخي نكملو نورمال. دور يخلص بالاي ار. حنا واش قلنا جيرونديف تاع لي فيرب اللي يخلصوا اي ار يولو يندو. durmiendo, muriendo, pudiendo. علاش لهنا كامل عندهم يندو؟ parce que c'est des verbes تاع er ou er تاع deuxième groupe. seulement le radical يتبدل، الأو يرجع U. هذه القاعدة رقم 1. القاعدة رقم 2 عندكم الأو يولي I. E cambia en I, pero solamente en los verbos de la tercera conjugación, es decir, los verbos con IR. Le E يرجع I seulement les verbes اللي يخلصوا بالIR. seulement les verbes اللي يخلصوا بالIR. إلا صبنا ER ولا AR وكاين الE, donc c'est pas la peine. D'accord? لازم يكون يخلص IR. Je vous donne un exemple. دونك الشرط الاول يخلص بالاي ار، والشرط الثاني الاو هذه تكون في السيلاب كي نديرو تقطيع الكلمه لي سيلاب على حسب النطق نتاعكم. على حسب النطق نقطعوا الكلمه السيلاب اجزاء سي فولي.
syllabe la penultima syllabe c'est-à-dire la syllabe ما قبل الأخيرة كي نحكموا الكلمة نقطعوها على حسب النطق نتاعنا après نروحوا نشوفوا القطعة ما قبل الأخيرة الجزء ما قبل الأخير من الكلمة لازم تصيبوا فيه الأو إلا صبتوا فيه الأو هذاك نرجعوه إي. Je vous donne un exemple. P dire éléchir c'est guir et ainsi de suite. Donc عندنا les verbes كامل اللي خلاصوا بالاي ار. دونك الشرط الاول هانا درناه وفيناه. نروحوا نشوفوا الشرط الثاني اسكو ينطبق على هادو لي فيرب. واش قلنا احنا الشرط الثاني باش نعرفوه لازم نحوسوا على الاو والاو يكون في السيلاب ما قبل الاخيره. دونك هذا لو مو كيفاش نقراوه بي دير فيه الجزء الاول والجزء الثاني. La primera sílaba et la última. Alors, la penultima, ça veut dire ما قبل الأخيرة. كي نروحوا لما قبل الأخيرة هذه هي السيلاب كاملة. كي نرفدوا السيلاب كاملة واش نصيبوا فيها الأو. دونك هذا الأو هو اللي يرجع إي. داكور؟ نروحوا لدوزيام فيرب. شوفوا هذا لو فيرب راهو فيه دو او. دونك واش من الاو اللي رايحين نبدلوه. توجور نروحوا نقطعوا الكلمه نقولوا هذيك كيفاش نقراوها الخير. دونك هذه الاخيره السيلاب الاخيره ما قبل الاخيره كي نرفدوا السيلاب كامله واش نصيبوا فيها نصيبوا الاو هذا يرجع اي. نروحوا الاخير اخر فعل نقولوا باغ اكزومبل سي هذاك باش نقراوه سي غير. دونك راهو في دي سيلاب سي غير. هذه الاخيره وهذه ما قبل الاخيره كي نرفدوا السيلاب كامله واش نصيبوا الاو نرجعوه اي. دونك كيفاش يولوا هادو لي فيرب في الجيرونديف لهنا نقولوا بي بالاي دياندو يخلص بالاي ار نديروا له ياندو والاو يرجع اي. الاخير قلنا الاو الزوج دونك سا دون الي خياندو. و seguir la même chose ça donne siguiendo. d'accord siguiendo نكتبها باسكو بزاف اللي يغلطوا في الكتابه تاع seguir في الجيرونديف. دونك ça s'écrit comme ça siguiendo. Siguiendo. D'accord? Ça donne siguiendo. هذا سي القاعدة رقم 2 في la forma irregular del gerundio. Ahora pasamos a la tercera regla que es y yendo. En lugar de escribir yendo de esta manera con y cambia en y. Cambia en y. Yendo de esta manera. d'accord دونك عندنا لهنا واش في هذه القاعده واش كاين عندنا الاي هذا تبدل يكتبوه ايكغيك. ويكتاش الاي هذا نكتبوه ايكغيك لا ميم شوز. عندنا زوج شروط دوس كونديسيونيز. لا بريميرا كونديسيون حنا ويكتاش نكتبو يندو هذا نكتبوه في لي فيرب اللي هما او ار و اي ار. d'accord دونك لازم لو فيرب يكون يخلص او ار ولا اي ار باسكو هما هاد الجروب هاد لي دو جروب هما اللي نديرو فيهم جيرونديف يندو. d'accord الا ار نقولو اندو. دونك لهنا لازم لو فيرب يخلص او ار اي ار. دوزيام لا سيغوندا كونديسيون لازم لو فيرب هذا راديكال تاعو الراديكال. واش معناتها الراديكال؟ Radical, ou par exemple, je prends un verbe. Je vais écrire, par exemple, escribir.
هذا infinitif. هذا نقولوا له infinitive. داكور؟ كي نحيو الانفينيتيف هذا اللي يقعد لنا هذا نقولوا له راديكال. نقولوا له راديكال او لا رايف ديال الفيرب. دونك اسكريب هو الراديكال. دونك لهنا نعاودوا نرجعوا للقاعده. قلت لكم لي فيرب لازم يخلصوا او ار و اي ار، ولازم الراديكال صافي هذا الراديكال اخر حرف فيه، صافي هذا هو اخر حرف. داكوغ؟ اخر حرف فيه هذا الراديكال لازم يكون بوكال. بوكال واش هما لي فويال ا او او مثلا و اي. داكوغ؟ Je vous donne quelques exemples. Par exemple, lire, oír. Par exemple, construire. Et etc. Es decir, todos los verbos que terminan con er e ir cuyo radical termina con a o u o e i. Aquí tenemos tres ejemplos. Tenemos el verbo leer. Alors, le verbe leer, معناتها يقرأ. عندكم يخلص er. Donc, les verbes يخلصوا er. C'est bien. Deuxième verbe, IR. يخلص بالIR. Troisième groupe, يخلص IR aussi. Construire. يخلص IR aussi. Donc, les trois verbes راهم طابقت عليهم الشرط الأول. دوكا نروحو نشوفو الشرط الثاني. لازم لو راديكال نسحقو الراديكال. دونك باش نسحقو الراديكال حنحيو الاو ار والاي ار والاي ار. داكوغ؟ نروحو نشوفو الحرف اللي كان لاصق في الانفينيتيف. قلت لكم هذا هو الانفينيتيف وهذا الراديكال. دونك الحرف اللي كان لاصق في الانفينيتيف لهنا هو او راهو فويال. دونك هذا تنطبق عليه القاعده هذه. نروحو نشوفو الثاني لير. كي نحينا الانفينيتيف الحرف اللي كان لاصق فيه هو او. الاو هذا راهو لهنا صافي سي بوكال اسم بوكال. دونك هذه تاني في القاعده تنطبق عليها. ابخي عندنا كونستروير. هذا الانفينيتيف الحرف اللي كان لاصق فيه هو الاو. دونك الاو راهو فويال. دونك تنطبق عليه القاعده. داكوغ؟ لهنا بازون جو في بروند جوست ليكزامبل تاع لير. كي نروحو نكتبو حنا نورمالمون نكتبو هكا لي و لو فيرب يخلص او ار. نورمالمون الاو ار نديرولو ياندو دو سيت فاسون. لهنا واش حيصرا ولا واش رانا نشوفو لهنايا؟ رانا نشوفو باللي طاحو لنا 3 فويال قدام بعضهم. 3 فويال قدام بعضهم وعندنا الاي هو اللي راهو او ميليو. دونك واش نديرو في هذه القاعده؟ الاي هذا نرجعوه ايكغيك. دونك الاي يرجع ايكغيك. داكوغ؟ دونك كي نكتبوا الايكغيك ما تكتبوش قدامه الاي. فات اتونسيون ما يجي لا قبلو اي لا بعدو اي. كي نكتبوا الايكغيك سي ديجا هو راهو دبلو اي. دونك الايكغيك يتكتب وحده. معليش نروحو نزيدو لو فيرب اوير صافي يسمع. Alors, oír يخلص اي ار. نحيو الاي ار يخيو نديرو ياندو. لا ميم شوز يطيحو 3 فويال قدام بعضهم. 3 فويال قدام بعضهم واش نديرو؟ وفي وسطهم الاي هذاك ترجعوه هو ايكغيك. اي لا ميم شوز بور كونستروير يخلص اي ار تنحيو الاي ار وديرو في بلاصتو ياندو يطيحو 3 فويال الاي هذاك ترجعوه ايكغيك. هذه القاعده الثالثه. نروحو للقاعده الاخيره واللي هي سي اون اكسبسيون. سيتادير ماهيش قاعده، سي اون اكسبسيون. عندنا دوس فيربوس. es el verbo ir el verbo reír. ir ça veut dire aller. جيرونديف تاعو ديريكتومون تكتبوه بالايكراك ياندو. داكوغ؟ و رير
يتكتب comme ça riendo. D'accord? Faites attention, rire, بزاف اللي يكتبوه بالY, riendo, et ça c'est faux. D'accord? S falso. SOS هذا هو لو كور تاع اليوم. داكور هادو لا فورما ديال الخيرونديو. لو كور الجاي ان شاء الله نديرو بالوريس ديال الخيرونديو. اوكي، allez باي باي، بون شانس.